شبيها ايديك؟ ها من مشويك؟ ها من مشويك؟ من شواك هذا؟ ما ادري. احكي من شواك؟ ما ادري. مجرم هذا، مجرم. وصل لو شوف. ظهره بالصونده؟ بالصوندات. طبعا احنا نناشد على العذاب. ما بيها كانت يعني كل شيء. مرة جفلت من اعتقد قالوا يعني من حشرة، بعدين صارت حالتها هيجي. قبل 3 سنوات قاعد تسبح بالحمام. ايه تقريبا ورا الصلاة البنية اخترعت بابا براس. ايه البنية اخترعت، وراها البنية وقعت. وانتم المفروض تعالجوها وديتوها للمشعوذين. اي والله. ولا مشعوذ ما خلته يعتب عليكم. غير اسمها يعني تحكي هيك مشاوف، هيك تحكي. شنو الشاوف؟ ما ادري. لا ما هيك مشاوف. هاي عقلات. هلوسه. ايه هلوسه. شلونك بنين؟ زينة. انت زينة؟ اي. هاي منو؟ ماما. وهاي منو؟ بابا. وانا منو؟ أم عذاب. الحمد لله والشكر يا ربي. اي والله.